أقسام وبالغالب أقسام صار كلها في قصة الكلام فورم. كما نستخدم مع حضراتكم أيضا الصوت وبالغالب أقسام فرقها بالكلام فورم عن الستاندرد فورم. ستاندرد فورم هذه معادلة صوت هذه معادلة وضع أقسام ببساطة. فرق الستاندرد فورم عن الكلاميكال فورم إن الكلاميكال فورم لا يحمل جزءا منفصلا. كل الأجزاء مالت المعادلة تحتوي كل variables. إذا كان عندي علة موجود في variables مثل ABC فلازم كل جزء من الأجزاء المعادلة بالكلاميكال فورم بغض النظر إذا كانت sum أو product أو product أو sum تحتوي على ال A B و C. ستاندرد فورم لو قمت بعملية تبسيط ولو واحد بالكلاميكال فورم بغض النظر إذا صمت product أو الولد أو sum بحيث اتصال الفاريبل واحد من عندها فقط أو أكثر حولت من كلاميكال فورم إلى ستاندرد فورم. هذا الستاندرد فورم هو فورم مبسط من الكلاميكال ممكن يكون بأبسط صورة وقد يكون بأبسط صورة لكن المهم يصنف البرودكت وممكن يكون البرودكت أبسط لكن يصنف أو أكثر من الفاريبلز. إذا نأخذ هنا هذه معادلة اسمها F1 نأخذ دي variables X Y Z
إذا هذه المقابلة تفصيل A bar B bar C bar D. فالآخر X Y زائد X Y Z زائد Y Z. نعم حقيقة تفصيل القوانين كلها لا يخلو من التعقيد. تفصيل القوانين كلها لا يخلو من التعقيد لأن وقت الطريق مباشر يوصل للحل. يعتمد على خبرة الطالب وعلى مقارنة بإيجاد العلاقات بين الكابس والموجود. نحن إذا نقدم هذا الأخر ويلزم المشتركين درجة نحن عامل مشترك ولا يخلع. لا. إذا نقول هذا جزء من X هذا X زائد هذا Y زائد. توقع إذا بين مشترك درجة نحن عامل مشترك. لكن إذا نقول السنة إحنا جينا للY زائد ضربناه X زائد XY. مثل ما قال أقدر أطلع الX عن المشترك وألغيهم وأكون قيمتهم واحد. أقدر أرجع أضيف واحد ضرب في واحد لا يأثر على المعدل. هذه X زائد XY هذه قيمتها واحد. فهذه هي ضرب Y زائد في واحد كأنه غير شيء على المعدل. وقدم هذا نفسه. فإذا ضربت واحد يضرب A زائد A بار B زائد B بار L زائد L بار والثلاث. طبعا أخذ في واحد بيضرب ونفس الشيء من الأجمل مع الصفر. وأجمل X Y زائد X بار زائد Y زائد زائد صفر بيضرب. إضافة الصفر إلى معادلة لا يؤثر بها وضرب المعادلة في واحد لا يؤثر بها. فناتج الضرب هذا تجد في واحد لا يؤثر بها. مثال واحد Y زائد راح أوزعها على الأطراف راح أوزعها طرح هذه X Y زائد X بار زائد تصير Y زائد X وراء الترتيب X Y زائد وتصير X بار Y زائد. الآن نتأكد هذه X Y وهذه X Y زائد يعني هذا مشترك والX Y طبعا يبقى من هذه واحد ويبقى من هذه ست. هذه مع هذه كانوا بيأخذوا على المشترك صار يقول X بار زائد X بار زائد. فطلع X بار زائد بدنا يبقى واحد وبدنا يتعدل واحد. أيضا القوانين كلها باقين X زائد واحد يساوي واحد. لأن X إذا كانت صفر أو كانت واحد ما يفرق. صفر زائد واحد هو واحد وواحد زائد واحد واحد لأن X غير. فإحنا واحد زائد زائد ودائما يكون واحد. يعني أي كانت قيمة الزائد تجمع على واحد تكون واحد. وأيضا الواحد زائد واحد يبقى واحد. يعني أي كانت قيمة الواحد تجمع على واحد تبقى واحد. النتيجة هذا يبقى واحد وهذا يبقى واحد. X Y في واحد وX Y X بار زائد في واحد في X بار. هذه هي التفصيل النهائي في هذه المشكلة. نحن نستخدم أكثر من قانون الضرائب. نستخدم قانون الضرائب في واحد. نستخدم القانون الواحد زائد X هو واحد واحد زائد X هو واحد. نطلع المشترك نتيجة مثال آخر X زائد Y في X زائد Y بار. نحن هذه البرودكت أصلا أول خطوة ويفضل أن نجيب هذا الأحوال التصمم البرودكت والتوصيل تصمم البرودكت أسهل. X في X في X في X X في Y بار X Y بار Y في X X Y Y في Y بار Y Y بار. لأن الوسائل بين الأخواص صارت هذا الصوت. أيضا القوانين هو الذي أخذناها X في X تساوي X X في X في X أيضا تساوي X. وأيضا أخذنا X زائد X زائد X إلى آخره تساوي X. لكن X في X هذا X هذه تسعة هذه تسعة Y في Y بار اللي هي أيضا القوانين التي أخذنا X في X بار لا يساوي صفر. يعني إذا كان هذا واحد الحين صفر وإذا كان هذا صفر هذا يكون واحد. واحد في صفر أو صفر في واحد الحاجة تساوي صفر. فهذا يكتسب وهذا صفر
الآن هذا السؤال F تساوي x1 بار x2 بار x زائد x1 بار x2 x زائد x1 بار x2 x زائد x1 x2 بار x3 بار زائد x1 x2 بار x3 زائد x1 x3 بار زائد x1 x2 x3. هذا السؤال راح يترك خطوة إلى حضراتكم لتفصيل واستخدام قوانين نأتي إلى conversion between standard and canonical form. عشان أحول من standard form إلى canonical، عشان أحول من canonical إلى standard form. حقيقة التحويل من canonical إلى standard form ببساطة أحاول ببساطة مرة مثل ما أخذنا بالأمثلة السابقة، أي خطوة تفصيل تحتوي واحد أو أكثر من الفاريبلز يتحول من الكانونيكال فورم إلى الستاندرد فورم. الصعوبة هي الرجوع للتحويل من الستاندرد فورم إلى الكانونيكال فورم. Express the Fourier function f تساوي a زائد b بار c is a sum of the right corresponding method. هذه المعادلات هي صمت الرابع بالستاندرد فورم، والقدرة التي أحاول تحولها إلى canonical form. الجزء الخاص باستفادة التوث تيبل وغيرها هذا سأصبح واضح بالنسبة لكم. في هذه المعادلة جزء من محل هذه المعادلة وفقط كيفية تحويل هذه المعادلة للستاندرد فورم إلى canonical form. ببساطة أحاول أسترجع الدرس الموثقة المفقودة من المعادلة، وهذه المعادلة مش أستنتج، نحن يعني هذه المعادلة أستنتج إنه أنا يحدث لي ذلك النص A B C، من لا أفتكر A ومن لا أفتكر B و C، فأحاول أن أرجع هذه المعادلة B و C وأرجع هذا الجزء من المعادلة A. شلون أرجع هذا الجزء من المعادلة A؟ ببساطة أجيب هذا الجزء في هذا الجزء وأفضل مثلا أجل هذا الجزء أضرب في A زائدا A بار، لكن أنا مثل ما ذكرنا سابقا أضرب في جد أضرب في واحد فما أكثر. فأخذنا الأخر البي سي يعني فأكسر B بار C في A B بار C صار جزء متكامل في بلاد موجودة. هذه أضرب فيها تصير A بار B بار C، فإذا هذا الجزء ورجع متكامل بالأجزاء الثلاثة الفريق وفكرة الأي والجوز. هذا جزء مضرب A زائد A بار نحصل عندي A B بار C زائد A بار B بار C. هذا الكلام نفس العملية راجع أسويها من هذه الآية. أجي في البداية أضربها B زائد B بار فأحصل عندي A B زائد A B بار، فأنا نأتي بجزء A A بار B والB بار صار A B والA بار، بعدين هذا الجزء أضرب C زائد C بار، هذا الجزء أيضا أضرب C زائد C بار، فA B في C زائد C بار كذا أضرب في واحد، أيضا أضرب واحد، لكن أنا ما عندي تأثير. A بار أضرب C زائد C بار وغير أضرب زائد وأصل الصورة هذا يحصل A B C زائد A B C زائد A B C بار، وهذا يحصل A B بار C زائد A B بار C بار. هذه A بالنتيجة تحولت إلى هذه الصورة. وإذا تأخذون صورة تحتوي على كل الفاريبلز تريد أي جزء في فاريبل هذه B بار C بار مثل ذكرت B بار C بار مفروض مثلا أي بار A زائد A بار ورسم الأخبار صارت في الصورة. الخطوة الأخيرة الآن الملاحظة هذه الأجزاء وهذه الأجزاء عندي الآن تساوي A زائد B بار C، A صارت من الصورة B بار C صارت من الصورة، بس الأجزاء هذا الجزء وهذا الجزء. الخطوة الأخيرة هي الأجزاء المكررة
صفر واحد يكون 5 1 صفر صفر يكون 4 صفر صفر واحد يكون 1 فإحدى ذلك يكون 7